حبوباتي، نتمنى تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم في القناه نتاعي بن عبد السلام فاطمه في فلوق جديد. العنوان تاعه هو اساسيات المكياج حسب نوع البشره. حبوباتي، نتمنى تستافدوا من النصائح اللي نعطيها لكم، خاصه العرايس اللي راهم يتفرجوا فيا. عندي نصائح لكم قبل لا نبدا. الحاجه الاولى هي لوريجينال سي با اوبليغاتوار، ستادير كاين بزاف البنات ما عندهمش باش يشرو لوريجينال باسكو سي تري شير. ديجا غير لا باليت ولا بيوتي ديال 65 اورو، الوغ تنقام لك واحد 1 مليون 430 بدراهمنا حنايا. ما طيقش تشريها باسكو راهي باغيه تتزوج وحنبوك اون باليت وحدها ديال 1,400,000 بزاف عليها. دونك حنا جبتكم انا نبيع المكياج، نبيع الكوبي وحاجه شابه وطوف اون بلوس الكاليتي سينما. الوغ بمناسبه الصيف والعراس راهم بزاف تاع البنات رايحين يتزوجوا هاد السنه، اللي قالهم يعرفوا واش يجي عليهم من مكياج، ستادير الفون دو تان، لي كرون توتال، فيكساتور، لا بودر ليبر. اش عندنا تاني؟ عندنا لي كوريكتور، عندنا لي روج ا ليفر، بزاف صوالح هادو كاع اللي قالها تعرف واش يجي عليها واش تدي معاها. هذا الفيديو نوري لكم فيه اساسيات المكياج للمبتدئين وكيفاش تعرفي لو تيب دو بو تاعك واش يجي عليها. في البدايه راح ديري ماسك خفيف باش تعرفي لا بو تاعك ناشفه ولا مزيته. يجي فيه هذا لو ماسك، يجي فيه مغرف فرينه، مغرف حليب ومغرف عسل اذا كان متوفر بيان سور، وعسل الحر يكون عسل الحر، الا ما كاش عندك معليش سي با غراف. ودمجيهم بماورد، هادو كاع خلطيهم بالماورد بوندون 15 مينوت، تخلي في وجهك الا نشف لك بالخف تستطيع عندك لابو سيش، والا ما نشف لكش بالخف عندك لابو غراس. اذا عرفتي لابو تاعك ناشفه تستعملي الحقيبه ذات اللون الوردي، راه فيها كاع مكياج يخص اللي عندها لابو سيش. والا كانت عندك لابو مزيته تستعملي المكياج اللي راه في لاطروس روج. الي البنات روحوا وشوفوا معايا المكياج اللي موجود. لا تخص الغاز اللي قلت لكم عليها، تخص اللي عندها لابو سيش، ستادير لابو تاعها ناشفه. لابو ناشفه جينيرالمون ندير الكشور عند النيف وفي جبهتك وكاع. دونك اللي قلكم برايمر والفون دو تان يكونوا مزيتين سي بون. كيما ماك شويه مزيت، فيرسالي مزيت تاني سي بون. الوغ هادو لي دو سي اوبليغاتوار. علاش؟ باش ما يديرلكمش الكشور وكاع. البرايمر سي اوبليغاتوار افون كاع لا تابليكي المكياج تاعك ديري برايمر، يبلع لك لي بور ويمشي لك بيان لو فون دو تان في لابو تاعك، اون بليس يحمي لك لابو تاعك من المكياج كي دايرته اللي هو طبقه عازله بين المكياج ولابو تاعك. الوغ لا تروس كومبليت تاع عروسه المكياج لابو سيش شري قلها. الحاجه الاولى اللي اوبليغاتوار اللي قلها ايكرون توتال سي بون. ايكرون توتال يكون مليح كيما انايا عندي هذا فيشي، هذا فيشي مليح بزاف اون بليس اونتي تاش مليح بزاف وبحته افيك بون بري بليس لا تروس تانيك سي اوبليغاتوار. الحاجه الاولى دير برايمر اللي قلاه يكون مزيت كيما فيرسالي، اللي قلها فون دو تان تكون مزيته كيما ماك. ثالثا عندك لونتي سيرن. لي زونتي سيرن كاين بزاف، كاين ماك، كاين مايبلين، كاين سيفورا، كاين ننصحك بالمايبلين ولا كيكو ولا سا ديبون انتي واش يجي عليك. لقلك تجي عندي وتسيي وتشوفي اللي يجي عليك. اللي قلك تاني كاتريامون اللي قلك لا بودر ليبر كاين سيفورا شويه بايتيت باسكو شويه تستعمليها في العراس في لي زوكازيون، وبانانا باودر تستعمليها تاع كل يوم الخدمه ولا قرايه ولا سا ديبون. سانكيامون الفراجو كاين نوت، كاين فانتي بيوتي، كاين بزاف تاع لي فراجو وسا ديبون تي ولا بو تاع. كاين الغوز، كاين الفونسي، كاين سا ديبون انتي يتبع الفون دو تان راكي دايرته. الا كاين فون دو تان يكون شويه فونسي استعملي الفراجو يكون كلير باش ديغرادي في لي كولور، وإلا كان عندك كنتي دايره الفون دو تان يكون شويه كلير ديري فراجو شويه فونسي سا ديبون.
زيدو عندنا ايلايتر هاد الخطره جبت فانتي بيوتي شباب عجبني بزاف. كونتور الكونتور اللي تستعمله اللي عندها لابو سيش يقلها تستعمل كونتور تكون كريم. فيكساتور سا ديبون تيا ولا شي يجي عليك. كاين هذا مايبلين، كاين نوت، كاين كيكو، بون كاين بزاف تاع لي فيكساتور. كاين عندي هذا مايبلين راه ديسپونيبل، ها ولا مايبلين. بون كاين مايبلين، كاين كيكو، كاين سا ديبون. ديماكيون عندي ماك، ها ولا ديماكيون ماك شباب بزاف. لي بانسو كاين زويفا. دوك نحط لكم لا فوتو تاعهم، تشوفوهم. زويفا بون زويفا جبتهم 1500 بعتهم بون بري. كاين اون تروس تاع الفارا بوبيير وكاين اون تروس تاع كلشي، فيها غير زوج تاع فارا بوبيير والاخرين كاع تاع الفراجو كاع. كريون تدي نوار، تدي غري، تدي بلون، وتدي مارون، تدي روز، تدي نيود، سا ديبون. لي كريون نتيا واش تستعملي. الا تستعملي الكحل، الا تستعملي الكريون بلون داخل يديروه داخل في العين. الكحل يصغر العينين والبلون يكبر العينين. لا ديتي لا كولور غري مارون هادو كاع تحقيهم. الالينير بون الينير كاين انواع وانواع. الالينير ننصحكم بهذا شباب بزاف نوط. هذا انا بحتهم 50000 شباب بزاف. هذاك النوط انا نستعملها غير هو. ميم تستعملي الجل تاع لي سورسيل، تدي جل تاع لي سورسيل تحقيه، والجل هذا تاع لي سورسيل تقي تستعمليه كيما الينير. علاش هذاك ما تستعمليش تاع كل يوم، تستعمليه كي تكون عندك عرس ولا تكوني دايره لي بايات تستعمليه هاد الجل تاع لي سورسيل. ولا تدي الباليت تاع المارون تاع لي سورسيل، اون باليت. تدي معاك جل غليتر باليت. لي باليت عندي بزاف دوك، مع كي نكمل الفيديو نوريكم لي باليت اللي عندي. تدي لي فوسيل. بون لي فوسيل كاين هكا مانيتيك تاع المغناطيس، هاملا كاين هادو تاع المغناطيس، وكاين هادو تاع 3D، هادو 3D، وكاين هادو نوت، هادو تاني شابين بزاف، هادو تاني شابين بزاف وتاع عروسه. كوريكتور تاني سي اوبليغاتوار، يوحد لك لون البشره. تدي معاك لي روج اليف. انا ننصحك ب5 تاع لي روج اليف، لي كولور نيود، مارون، روج، بوردو اي روز، هادو كاع لي كولور اللي تحقيهم. بلوس تدي معاك غسيل. الغسيل كاين بزاف، كاين هذا جوجو ارماني، كاين نوت، سا ديبونتي وباش تستعملي وانتي وباش موالفه. كاين ماك، هادو كاع وهما لي روج اليف. لا تروس الروج بور لا بو غراس، c'est-à-dire اللي عندها لابو تاعها مزيته، العكس تاع لابو سيش. اللي عندها لابو تاعها مزيته اللي قالها ان فون دو تان يكون مات، c'est-à-dire ينشف لها لابو تاعها. الحاجه الاولى اللي اوبليغاتوار سي ليكرون توتال ولا تروس، داكور. ليكرون توتال توجور عندي فيتشي اللي وريتها لكم، دوك نحط لكم لي فوتو تاعها باش تشوفوها بيان. الوغ الحاجه الاولى اللي قالها برايمر اللي يكون جيل لابو غراس، جيل كيما بيبي سكين هذا تاع ايسونس، فوالا بيبي سكين تاع ايسونس، هذا مليح بزاف جيل. الحاجه الزوجه اللي قال فون دو تان تكون مات كيما لا روش بوزي، مليحه بزاف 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 بزاف، كيما لونتي سيرن تاع ماك. لونتي سيرن كاين هذا كيكو، راه هذا كيكو، وكاين مات، ها ولا ماك تاني شباب بزاف، ها ولا. لا بودر ليبر تاع لا بودر بانانا باودر، هذه تاع كل يوم تاع خرجه، وسيفورا تاع العراس، علاه باسكو جاي شويه فيها لي بايت. فراجونوت تستعملوا الفراجونوت، سا ديبون لا كولور اللي راكم باغينها نتوما. ايلايتر كونتور اللي يكون بودر كيما تاع ميني ستار مليح بزاف. فيكساتور عندي تاع مايبلين. ديماكيون ماك. لي بانسو زويفا دوك نوريهم لكم. لي كريون نوار غري بلون اي نيود. الينير جل سورسيل
ولا باليت على لي سورسيل. جيل غليتر. كاين باليت ننصحكم ما تدوش هذوك الكبار هذوك تاع لي زيطاج باسكو فريمون ما تستعملوهمش بزاف. هذوك غادي من بعد تعطيها لولادك يلعبوا بها. دو 3 ولا 2 باليت صغار شابين دوك نوريهم لكم. لي فوسيل بلوس لا كول تاع لي فوسيل كوريكتور. غسيل عندي هذا تاع ديرماكول تاني شباب، عندي ديرماكول، عندي جوجو ارماني، عندي نوت، عندي ماك، عندي سيفورا، عندي بزاف. لي روج اليف بون بور لي روج اليف كاين نوت كاين هدى بيوتي سا ديبون نتوما شكون باغيين، مي ننصحكم تدو 5 ولا 6 تاع لي كولور نيود مارون روج بوردو روز ولي كولور الاخرين راكم باغيينهم، مي هادو نيسيسير اللي تحقوهم. حبوباتي راح نوريلكم لي باليت ولي بانسو. الحاجه الاولى اللي غادي نبدا بها غادي نوريكم لي بانسو. كاين زويفا وكاين كايلي. انا نستعمل زويفا، نستعمل هادو ونستعمل هادوك الصغار باسكو الكبار تستعمليهم فيهم لي بانسو الكبار، صديق تستعمليهم الفوندو تاع فاراج ولا بودر ليبر وفيها دو بانسو تاع الفارا بوبيير، وهادوك الصغار سي جوست بور لي فارا بوبيير. وهذه كايلي راكم تشوفوا فيها بانسو هذا الكبير تاع الفون دو تان، فيها بانسو هذا الصغير تاع الفارا بوبيير، وفيها هذا البانسو هذا تاع الكونتور كاع، وفيها البيوتي بلندر. Slow
باليت لي في اللي قلت لكم عليهم. لي باليت شابين بزاف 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 بزاف، مام بيغمونتي العرايس. بون ما تدوش هذوك لي باليت الكبار هذوك تاع لي زيطاج، هذوك ما تستعملوش فريمون، لي كولور تاعهم ماشي شابين ولا ماشي بيغمونتي. مي هاد لي باليت صغار كيما هكا شابين بزاف، ودوك نوري لكم باش تشوفوا لا بيغمونطاسيون تاع سيتو هذيك لا باليت نيود، كاين لا باليت ريفولوسيون، كاين هذيك شوكولا، هاي لا شابه بزاف بزاف بزاف. الوغ دوك نحلهم لكم باش تشوفوهم بيان. انتهى الفيديو اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم، واهم شيء تكونوا استفدتوا منه. اذا عندكم اي سؤال ما تنسوش تحطوه لي في لي كومونتير، واذا عندكم اقتراحات الفيديو قادمه ان شاء الله تاني كتبوها لي في لي كومونتير. وشيرات قبل لا تروحوا اشتركوا بقناه نتاعي، دقوا على رنه الجرس الاشعارات باش كل ما نحط فيديو جديد يوصلكم اشعار باللي حطيت نوتيفيكاسيون. باي باي شيرات، هلو في رواحكم، الى فيديو قادم ان شاء الله.